نحن هون اليوم عم نتظاهر قدام الجامعات كلها. هلا رحنا نحن AUB، LAU وحاجاسيان. نحن جربنا نعمل ضغط على الكل. هلا نحن هدفنا انه نحن نوقف جامعه، يعطلونا اي شيء بس عشان ننزل على رياض الصلح نطالب مطالبنا كأي انسان هلا في يعمل.